هشام عبوس ماشي généraux، نتوما الارهاب يا les généraux. هشام عبود صحفي حر، هشام عبود صحفي حر. البارح بطولة أفريقية في صنف النساء في كرة القدم تاع شمال افريقيا، شمال افريقيا. الفريق الجزائري اللي يمثل الجزائر اللي هو اولمبي اقبو من ولاية بجاية تقابل مع نادي الجيش الملكي المغربي. عاودت رجعت الحكاية تاع عام لما جاو يلعبوا الوداد مع ال CRB، قال ال drapeau تاع المغرب ما يطلعش، ولكن لهيه كان غاش كدا واللي كان مليح في المسيرين تاع الوداد عيطوا la CAF، الممثل تاع la CAF قالوا ما حبوش يخلوا ال drapeau يطلع. ما تاع la CAF قال لهم يطلع ال drapeau، قالوا لا، قال ما لا يهبط drapeau تاعكم، قالوا يهبط drapeau تاعنا. هبطوا العلم الجزائري ولاد الحرام، العلم الجزائري في ملعب 5 جويلية في مركب يحمل اسم أحد أباء الثورة الجزائرية محمد بوضياف، حبطوه ولاد الحرام. علاش؟ باش ما يطلعش drapeau تاع المغرب. المغاربة ما عندهمش عقدة تروح تلعب في المغرب يطلع العلم الجزائري. بوزوك يلعب في الرجاء ولا يخرج بال drapeau الجزائري يجروا الناس يصفقوا له. شوف الناس ما عندهاش عقده، انت وعلاش عندك عقده؟ لانك تحس روحك قزم، تحس روحك قزم. البارح نفس الشيء، والبارح ما حبوش يعاندوهم، ما هضروا لهمش، ما قالهمش لا لازم يطلع، قاعدين يقولوا يطلع ولا يحبط ال drapeau تاعكم. ضربونا حقا، خلينا من العرايه نعطوهم درس autrement. عطاهم درس في ال terrain، ضربوهم بربعه. يا بغلون يروح اخدم، دير فريق اللي قادر يربح في بلادو ياخذ بربعه، وجاي انت قاعد تبع لي في drapeau، جاي انت تبع لي في drapeau يطلع ولا ما يطلعش. شفتوا العقدة وين راحت؟ وعندهم الزهر، عندهم الزهر. يعني المفروض الاندية المغربية كامل تعود تجي يلعبوا بالخريطة. انا لو كان جيت منهم باش نربح ال match d'office. تصوروا البارح البنات تاع les FAR حطوا الخريطة يقولوا ما لعبوش معاكم، يربحوا ال match par forfait هكذا. تصور، c'est incroyable. ما صرات في حتى دولة يا ناس، ما صرات في حتى بلاد تجي قال يطلع العلام parce que كاين من اخر. البنات تاع اولمبي اقبو قالوا لهم ما طلعوش العلام، قالوا لهمش جاي يلعبوا ماتش قدامنا. وعلاش ديروا في العداوة؟ وعلاش ديروا في العداوة؟ قلبكم كحل، ما كفاكمش واش دايرين في الشعب الجزائري، تزيدوا ديروا في الجيران، في الاخوان، في خاوتك، في جيرانك، ما كفاكش. الله لا يتربحكم. ما نقدرش نقول الله يهديكم، لانه ربي ما يهديش هذا القوم هذايا. لا donc نشوفوا الان كاش ما تسقم مع تبون في العهدة الثانية تاعو. نشوفوا المشاريع الكبرى لعبد المجيد تبون. اسمع بعد ال jingle.